وسط الملعب إلى نواف الحكم. حاول الحكم خلاع بريتشي سامي. الله بالغائم في الغائم شوته. نتيجة 4-1 لصالح نظارات الحسن. 3 أهداف سامي الصانع، هدف فلاح البريتشي وهدف الملكي عن طريق خالد عبد السلام. تلعب لسامي، قدم سامي يعطيها إلى هدف الرابع عن طريق نواف الحكم فريق نظارات الحسن. هدف الخامس عن طريق نواف الحكم. 5 مقابل هدف لصالح فريق نظارات الحسن. لحارس المرمى نواف الحكم. تلعب رمية التماس لصالح فريق نظارات الحسن. حمد إلى فلاح بشوت. الله حاول ينقطعها، حاول يدش عليه يوسف الفهد، بس رمية التماس لصالح يوسف فريق السماوي إلى أمام نواف الحكم. يحاول يمرر نواف الحكم. نواف يعطيها لزميله سامي الصانع ويشوت، لكن خارج الملعب. ضربة مرمى لصالح فريق الملكي. يخرج لاعبنا يوسف الفهد ويدخل يوسف الفهد، يخرج ويدخل محمد الغديري كابتن الفريق. قدم فيها لا محمد الغديري شوتها خارج الملعب. لحارس جمال فيها لنواف. أول حكم تركي عبد الرزاق. تركي شوت تضرب بالغائم. رمية تماس لصالح فريق نظارات الحسن. حسن لإصابة الصانع إلى نواف الحكم. اللعب اوكي معاك انا. بس اللعب الى فلاح بريشي. نواف حكم فريق النظارات الحسن السماوي. شوطة قوية من حمد العوضي فريق نظارات الحسن. رمية تماس. حكم ولا كورنر. رمية تماس يلعبها سامي الصانع. يشيلها الدفاع فريق الملكي لحمد العوضي. ينقلها إلى سامي الصانع بيحاول يمر منه. غير إلى نواف الحكم. غيرها الله تمريرة حلوة من نواف الحكم إلى اللاعب علي عثمان. حارس المرمى فريق السماوي نظارات الحسن تقدم ب5 أهداف مقابل هدف للفريق الملكي. نواف الحكم إلى سامي الصانع. ينقلها لليسار لكن لم يحصلها نواف الحكم وتخرج إلى رمية تماس صالح فريق الملكي من يوسف من تركي عبد الرزاق يلعبها لحارس المرمى. ينقلها لسامي. يحاول يمرر فيها نواف الحكم. يمرر يلعبها قبل جول. الله تضرب بالغام وتخرج رمية تماس لصالح فريق الملكي. تلعب خالد عبد السلام يحاول يطوف. تخرج إلى رمية تماس. يكلم الحكم يقول أبي فاول، بس الحكم يقول ما في شيء العب. يعترض على الحكم، بس الحكم هو أدرى بالمباراة، هو أدرى باللعبة، هو يشوف اللعب أكثر. الحكم قرار واحد. حكمنا الدولي فهد المطيري على إلى ساعته
يحاول يقطعها للقديري، يحاول يطوف القديري تطلع الخارج. ضربة مرمى لصالح فريق نظرات الحسن اللي متقدم ب5 أهداف مقابل هدف. فريق الملكي مسيطر على مجريات المباراة. تقدم فيها نواف حكم. نواف الحكم يتقدم. نواف يتقدم يطوف خالد الغديري ويطوف انقطع تركي عبد الرزاق رمية التماس. نواف الحكم بيحاول يلعب رمية التماس، يلعبها زميله علي العثمان. إلى حمد العوض. علي العثمان يتقدم. علي العثمان يحاول يشوت ويغير رايه يعطيها لنواف الحكم. نواف الحكم وين يمرر الى سامي الصانع يعطيها لحمد العوض. حمد على سامي الصانع يمررها لحمد عوض. طاحها من خالد عبد السلام. فاول صالح فريق الملكي. انذار على خالد عبد السلام. صح يا حكم. عدل. خالد عبد السلام يدخل انذار. لعبها إلى سامي مررها لعلي عثمان إلى حمد العوضي. مررها لعثمان. عثمان يحاول يمرر لسامي. تنقطع من يحاول فيها الغديري ويشوت خارج الملعب. ضربة مرمى لصالح فريق نظرات الحسن متقدم ب5 أهداف. تقدم فيها العوض لسامي. يتقدم سامي بيحاول يشوت الهدف السادس عن طريق سامي الصانع. 6 مقابل هدف. صالح نظرات الحسن متقدم ب6 أهداف مقابل هدف للملكي. اللعبة قدم خالد عبد السلام يمررها للقديري بيحاول تعديل النتيجة. تخرج إلى ضربة مرمى لصالح فريق نظرات الحسن. اللي أمامكم السماوي تلعب. يمررها لعثمان إلى العوضي إلى الحكم. يمررها إلى عثمان بيحاول يمرر. يحاول فيها العوضي لكن تنقطع من خالد عبد السلام. ضربة رمية التماس. يحاول فيها العثمان إلى حكم إلى جمال حارس المرمى. لم يدخل في مرمى إلا هدف. فريق متقدم دفاع قوي والفريق تمام. توت اللعب إلى الغديري. خالد عبد السلام يحاول يطوف العثمان. يحاول يطوف. فاول فريق السماوي. فاول على عثمان. فاول. الملكي بيحاول يعوض النتيجة. يعدل النتيجة. الملكي عن طريق خالد عبد السلام بيحاول يشوت. الله تخرج إلى تضرب في فريق السماوي إلى ضربة ركنية. راح يلعبها تركي عبد الرزاق يمررها إلى يوسف الفهد. يطوف خالد السلام. يطوف الحكم. يطوف هدف السابع عن طريق نظرات الحسن عن طريق نواف الحكم. فريق 7 مقابل هدف لصالح نظرات الحسن. يوسف الفهد يمررها إلى خالد عبد السلام. يمررها إلى تركي عبد الرزاق. يوسف الفهد يحاول يمرر. يحاول يطوف. نواف الحكم. طوف يحاول يعوض النتيجة. يحاول تخرج إلى ضربة ركنية. كورنر صالح فريق الملكي. يلعبها يوسف الفهد. يحاول يلعبها لتركي عبد الرزاق. يردها ليوسف. يردها لخالد عبد السلام. خالد عبد السلام بيحاول يمرر. صح علي. صفر الحكم الدولي فهد المطيري في نهاية الشوط الأول.